عند الحرب عيد نموت بمعزة ولا نعيش بطاعتي زيد وطاعتك يا ابن النبي فرض علي والله يا ابو السجاد انا لو قطعوني وبالسيف وبالخطيف تالي احرقوني وذروا عظامي في الهوى وتالي انثروني 70 مرة هالفعيل يجري والله يا ابو السجاد ما فارق جمالك روحي ونفسي وعزوتي كلها في ذالك كل شيعتك تفنى ولا تهتاك ارجالك والتفت لاصحابه ودمعاتك قالهم بهالعرصة يثور الحرب والكون وليكون سادتكم بني هاشم يحملون إلا بعد ما ننفني كنا سو قال أبو فاضيل ودمع العين نثى قال أبو فاضيل قال أبو السجاد ودمع العين نثى خلها يا خويا تروح جدا من الأنصار منا ومنهم يا الأخو تدقى الصفع ما وتالي نضل على الثرى كلنا رميه